اهلا وسهلا خوتي خواتاتي في فيديو جديد اللي غنتكلموا على مخاطر ديال الصابون. سورتو بالنسبه للناس اللي عندهم مشاكل في البشره ديالهم، البشره ديالهم جافه، عندهم الحبوب ولا عندهم حساسيه مفرطه في البشره. دونك لهاد الناس اللي كانوا كيغسلوا وجههم بالصابون فهما كيأزموا اكثر المشاكل ديالهم. وواخا الناس ما عندهمش مشكل في البشره، غنشرح لكم علاش الصابون هو كيشكل خطر على البشره. الا كنتو كتغسلوا الوجه ديالكم بالصابون فخصكم توقفوا فورا باستعمال ديال الصابون. الصابون هو ما خصوش يستعمل بتاتا باش تغسل الوجه ديالك لسبب بسيط. الوجه ديالنا فيه واحد القشره ولا فيلم طبيعي. هذا الفيلم هو فيه بيان سور الماء، وفيه واحد النسبه ديال الحموضيه، دونك نقولوا سموها بالفرنسيه تو داسيديتي. هاد نسبة الحموضية في الوجه ديالنا الطبيعية كتكون كتراوح ما بين 5.5 حتى 5.5. وهاد الفيلم اللي تيكون عندنا طبيعي هو اللي تيحمينا من لي زاغريسيون ديال برا، داك لي ميكروب والغبره والتلوث. دوك واخا ما ديروش كريم ديال وجهكم، حنا طبيعيا عندنا واحد الفيلم في الوجه ديالنا اللي تيحمينا من هاد لي زاغريسيون. دونك نتوما ملي كتستعملوا الصابون الكلاسيكي، دونك الصابون هو فيه نسبه ديال الحموضيه، دونك لو بي اش كيوصل حتى ل 10.5. وهاد النسبه الحموضيه راه كبيره لان لابو ديالنا راه فيه غير 5.5. دونك اللي درتو الصابون عنده نسبه الحموضيه ديالو كتوصل حتى ل 10 ل 10.5، فانتوما كتزعجوا كديروا بيرتورباسيون ديال الحموضيه اللي كاينه في الوجه ديالكم، وبالتالي داك الفيلم اللي عندكم ولا داك القشره اللي عندكم طبيعيه فكتبقاش موجوده، وبالتالي دونك يولي الوجه ديالكم متعرض كاع للمشاكل الخارجيه اللي كتكون تتعلق بالتلوث بالميكروبات. فاش كنغسلوا وجهنا بالصابون كيف قلت لكم راه كتدمروا هذيك القشره اللي عندنا الطبيعيه، والجسم ديالنا خصو مده طويله، يعني كتوصل ساعات باش يعاود يرجع الفيلم ديالنا اللي عندنا طبيعي، وباش يرجع نسبة الحموضية ل 5.5. خصنا نحافظوا دونك على هذا الفيلم اللي عندنا ناتورال، وبالحفاظ ديالو خصنا نتوقفوا على استعمال الصابون بتاتا. ودابا غندوزو على شنو هما اللي يمكن نستعملو باش نغسلوا وجهنا بدون صابون. الحل الاول عندكم لو بيوتي بار بالانجليزيه، ولا بالفرنسيه كنسموه لو بان ديرماتولوجيك. هو نورمالمون الا شفتوه راه باللغه العامه راه هو حتى هو صابون، ولكن نقدروا نسميوه ان سافون سون سافون، دونك صابون بدون صابون. هاد الصابون ولا بيوتي بار فيه مواد كتنيطويي الوجه بلا ما تقيس لاسيديتي ديال الوجه ديالنا، بلا ما دير ازعاج للحموضيه ديال الوجه ديالنا. قلت لكم الوجه عنده الحموضيه ديالو لو بي اش هو 5.5، وهاد بيوتي بار هو تيكون فيه الحموضيه ديالو قريبه للحموضيه ديال الوجه، قد يكون من تقريبا 5 6 حتى 7، فهي ممكن تغسل بها وجهك. وهاد لو سافون سون سافون راه كاين بكثير في المارشي، سورتو عند شركه دوف عندها انواع كثيره ديال هاد لو سافون سون سافون، وكتبيعو كتكتب فيه الاسم ديال مثلا بي اش نوتر. بيوتي بار كنصح به بالنسبه للناس اللي عندهم بو فراجيل ولا عندهم سي تريتمون ديرماتولوجيك. الحل الثاني باش تنيطوايو وجهكم تكونوا تستعملوا ان جيل نيطوايون. دونك لو جيل نيطوايون تيكون فيه نسبه ديال الحموضيه ضعيفه، كتكون قريبه نسبه الحموضيه ديال الوجه ديالنا، دونك سي بي اش نوتر، وتيكون عنده فعاليه سورتو الا كان عندك وجه فيه مشاكل عنده علاقه بالحبوب ولا الكزيما. دونك كنصحكم ديروا ان جيل نيطوايون. بالنسبه لي انا بيرسونيلمون كنستعمل لي برودوي ديال غارني، دونك هذا سي ان جيل نيطوايون من غارني، و بيان هاد جيل نيطوايون من عند لا سوسيتي نوكس. هاد لي جيل ما فيش بور اوم بور فام، دونك يصلح كاع النوع ديال الوجه، سواء تكوني اون فام ولا تكون ان هوم. بالنسبه للحل الثالث يمكن تستعملوه باش تنيطوايو وجهكم، يمكن تستعملوا ان ماسك اباز دارجيل، يعني ماسك مصايب بالغيس، ولكن خذوا الارجيل فيرت يعني الغيس الخضر. دونك هذاك الغيس الخضر منين جاي؟ هو تيجي من البراكين. ملي كنقولوا حنا براكين كنقولوا ناتورالمون معادن، دونك البراكين
تكونوا فيهم معادن كثيره. وهاد لو ماسك هو كيغذي الوجه، وكنصح به بزاف للناس اللي عندهم الوجه ديالهم يدم، اللي عندهم شويه مزيت الوجه ديالهم، لان هاد الماسك لاباز دارجيل فيرت نقص شويه ديال الدسم اللي تيكون في الوجه. و سيرتو الناس اللي عندهم اكني، فهو فريمون تيقضي على الاكني، ولا كانت من الحبوب راه هو تيحرق الحبوب ما تيبقاوش في الوجه. دونك لي برودوي اللي يمكن تستعملوهم ديال ارجيل، الماسك اباز دارجيل فيرت، ممكن تستعملوا مثلا هاد من الشركه ديال 7 هيفن. نورمالمون هذه كتخرج كدير بالنسبه للبنات بالنسبه للولاد، ويمكن تستعملوا حتى لي برودوي ديال غارنيي ولا ديال لوريال. الحل الرابح اللي غنقترح لكم اليوم هو تستعملوا دي لانجيت دو نيتوايونت، يعني دوك المشاور اللي يمكن لكم تمسحوا بهم وجهكم. سيرتو بعض المرات تيكونوا حتى كيستعملوا حتى من بعد المكياج اللي كتحيدوا بهم المكياج، ولكن هادو ما عندوش علاقه بالمكياج، ممكن تنيطوي بهم وجهكم، ما عندوش علاقه كاع بتاتا بالمكياج. وهاد المشاور من الاحسن تاخذوهم يكونوا بي اش نوتر كيف العاده، باش ما نزعجوش الحموضيه اللي عندنا في الوجه ديالنا. وهاد المشاور كيصلحوا سيرتو الا كنتو نتوما مسافرين اون فواياج، دونك هو يكون براتيك باش تيفيتيو وجهكم تقيسوا بشي ماء، ربما ديال شي مدينه ولا نتوما في الطريق ولا في ستاسيون ديال شي ماء نتوما ما مرتاحيش اللي توصلوا به، دونك ممكن تستعملوا هاد المشاور. وتيكونوا غالبا في المغرب راه كنسمعوا بميكسا بيبي، دونك ممكن تاخذوا مشاور ديال ميكسا بيبي، مي كنأكد خصو يكون عندهم بي اش نوتر. دونك الحل الخامس اللي عندنا هو تستعملوا الغسول. دونك الغسول هو عباره عن ارجيل يعني طين، هو كيجي من شمال ديال المغرب. ملي كنقولوا ارجيل كنقولوا معادن، وكيكون مفيد للبشره. والغسول هو فيه واحد الماده ديال اكسيد ديال السيليسيوم، وهذا الاكسيد ديال السيليسيوم هو كيعمل مثابه ابسوربون، يعني كيمص يعني عندكم اي شيء مشاكل في الوجه هو كيحيدهم وكينيطويي مزيان الوجه. مي اتونسيون ملي كنقولوا حنا دي ماسك ولا لي زارجيل، من الاحسن تستعملوهم مره في السيمانه ماشي يوميا، لان قد يخرج لكم على لو فيلم مع اللي كنتو ديروه يوميا. بالنسبه للغسول فهو راه موجود في المغرب، بلا ما نتكلم عليه اكثر، مازال هنا في اوروبا خصنا نقلبوا عليه باش نلقاوه. والحل السادس عندكم هو لو تي فير، دونك اتاي خضر. دونك اتاي خضر ممكن لك تستعملوه بجوج طرق. دونك سوا تشدوا الماء بارد وديروا فيه ساشي ديال اتاي وتخلوه حتى شويه يعني بعد دقائق حتى يطلق في الماء، وتحيدوا هذاك لو ساشي، وداك الماء ديالو اللي بقى خصو يكون بيان سور كيف قلت لكم يكون بارد، داك الماء وتغسلوا به الوجه ديالكم. او تشدوا مثلا تشربوا اتاي ديالكم عادي في الساشي، وتحيدوا الساشي من الكاس وتخلوه حتى يبرد. ملي يبرد تشدوا داك الساشي وديروا به الوجه ديالكم. فلو تي فير هو فيه مواد انتي اوكسيدون، هو كيساعد باش يحيد الحبوب. اللي كان عندكم الحبوب راه هو كيقضي عليهم، وتيكون حتى هو كيساعد في ضد الشيخوخه، دونك كيخلي لابو ما يجيكمش لي غيد رابيدمون. وما تنساوش ملي ديروا تغسلوا وجهكم بداك الماء ديال اتاي، راه من بعد خصكم تغسلوا وجهكم بالماء عادي، لان خصو ما يبقاش عندكم اتاي في الوجه ديالكم بيان سور. الحل السابع هو في الكون دافان ولا بالمغربيه كنقولوا ليه الشوفان. دونك الشوفان كديروا عاد تشدوا الشوفان شويه في اليد ديالكم، عاد ديروا الماء، وملي ديروا الماء عاد تعصروا مزيان الشوفان حتى تولي عندكم بات، وداك الماء ديالو تجمعوه وتشدوا الماء هو اللي تغسلوا به وجهكم. يسون ملي تغسلوا به وجهكم راه خصكم تغسلوا الماء عادي من بعد باش تحيدوا الشوفان اللي لقى وجه ديالكم. وبالنسبه لاباط اللي عندكم راه يمكن لكم ما تضيعوهاش، راه تستعملوها بحال كوماج في الوجه ديالكم. وهاد الشوفان راه كيصلح للناس اللي عندهم بو سونسيبل، فهو كيعطينا نتائج فريمون زوينه بزاف. فوالا دونك كنتمنى تكون هذا الفيديو استفدتوا منها شويه. الى عندكم اسئله فنيزيتو با تخليو لي الكومونتير. كنقول لكم بور لانستون على بروشين.